من هنا لهنا ما اصدق بعد بيك عم. احنا هاي السوالف ما متعودين عليها. كنت بباريس انا اذا يغلبونا 2-0 الف راس وانام. هاي مال تفوز 5 وانت خسران 2، هاي ما صايرة. من السبيس للتبليط ولكم الله اكبر. عم شنو هاي الريال، شنو هاي الريال، شنو هاي اللواعب مالتي؟ عم انا ما متعود على السوالف. عم اللي تانينا نخسر خلي يروح يحمي له مية ويسبح وهذا شته احسن له. شنو لك هذا فينيسيوس؟ ما تقول لي لا يفحط لا هاي. عم كتلي فريق ماتت عم والله، حتى مرات ما انا اطيب بعد. شنو على هذا اللعبة؟ شنو يا كره ذهبية؟ عم اعطي 7 فرد نوبه. فرق منزلين عليه 4 كوكيه شوطين ما حد كاظه. شنو لك تاكل انت جزر؟ شنو حامض حلو؟ ما ينعرف. هسه ما تقول لي كنا فصمه وطاير بهاي الفروخ ومتعبها وملت. عم ملت، يكرم اسم الله، هذا اخر هدف ملوا ما يركضون وراه. واحب اقول احنا ليابتنا بحضن الصنقر ومن الصنقر للتابوت، ما حد يقدر لنا بعد. اقوى فريق نريد بعد. يلا وهسه احنا امورنا زينة وسيروا وعين الله ترعاكم، بعد ما حد يقدر لنا. الاسبوع الجاي راح نلعب ضد برشلونة، حتى اسرى راح ناخذ من عندهم. ماكو لا برشلونة ولا اكبر فريق ما يكرمنا بعد.